السلام عليكم حبابنا، toujours مع بازار عبد الله. بارطاجيونا ال live le maximum partage. معنا سلعه جديدة تاع برا بلاستيك، دخلنا صوالح جدد. بارطاجيونا ال live باش نبداو برك في السلعة الجديدة اللي دخلت، ومازال كاين جديد ثاني باذن الله. بدا يطلعوا les amis تاعنا، les clients تاعنا، هيا ونبداو لكم في السلعة الجديدة باذن الله. بارطاجيونا ال live le maximum partage. راني بارطاجيت، بارك الله فيك. زيدي partager، كل وحده فيكم تبارطاجي ال live les groupes اللي عندها فضلا وليس امرا. اللي يدخل ال live ما يهربش. علاه تهرب؟ اقعد تفرج برك، ديرونجينا وما عليش. هيا بارطاجيو حبابنا، بارطاجيو. كاينه سلعه في الشبوبي في الهبهوبي كالعادة، كالعادة الشبوبي والهبهوبي. يلا هيا بارطاجيو بارطاجيو. يلا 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 حبابنا، يلا حبابنا، فضلا وليس امرا. طلعونا ال live le maximum partage. الله يسهل، بارك الله فيك اختي، ربي يحفظك. باش نبداو لكم، باش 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 نبداو صح. بسم الله. دخلنا الكرسي تاع البحر كالعادة، السعر تاعو 85,000. كرسي تاع البحر في الشبوبي، في اللي ماشي معاود، حاجة شابه بزاف. السعر تاعو 85,000. زدنا دخلنا الموديل تاع الكرسي هذا، السعر تاعو 50,000 فقط. هذا السعر تاعو 50,000 فقط. ديريه البحر ثاني normal، السعر تاعو 50,000. زدنا دخلنا الموديل هذا، السعر تاعو 20,000 وفيه les couleurs 20,000. عندنا الموديل هذا الطويل، شوفي الله يبارك، السعر تاعو 30,000 برك، 30,000. حاجة شابه بزاف، السعر تاعو 30,000. زدنا دخلنا الموديل هذا ثاني، ال style تاعو هذا داير كيما الكرسي هذاك، هذا 45,000، نحسبوه 40,000 فقط. شوفي الله يبارك، صوالح البحر كاع دخلناهم، مازالوا يزيدوا يدخلوا ان شاء الله. زدنا دخلنا الموديل تاع الكرسي هذا، السعر تاعو 65,000، 60,000 فقط. عندنا الطابله تاع البحر، الحجم صغير، 120,000. وانت الله فيك، راه كاينه كمية بربي ان شاء الله كاع تدو. هذه هنا تنطوا في النص، ديمونطاو كاع، تديها للبحر، ديرها في اللوطو في المالا كيما حبيت. السعر تاعها 120,000، والرعده بربي ان شاء الله فيها. عندنا الحجم كبير، السعر تاعها 140,000. ونتهلاو فيك، 140,000 فقط، 140,000. والصغيرة 130,000. زدنا دخلنا الموديل تاع الطابله هذا في الحجم كبير، شوفي الله يبارك ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف. السعر تاعها 130,000، 130,000 فقط، حاجة شابه بالبزاف. دخلنا الكرسي تاع الولاد بيه بالطابله، كش ما عندك bébé صغير هكا يحبي ولا عفسه كيما هكا، ديري له هنا باش ما يطيحلكش. شوفي الطابله تاعو حاجة شابه بالبزاف، السعر تاعو 70,000. زدنا دخلنا الموديل تاع الطابله ثاني هذا في ال marron، الديمونطا ثاني تديها للبحر ما ديرونجيكش كاع، ديريها في المالا ولا كيما حبيتي. السعر تاعها 110,000، السعر 110,000 فقط. زدنا دخلنا الموديل les tiroirs نتاع الشاف، راه كاينه، مرحبا بكم، سقسيتونا عليها بزاف، راه نعاودو دخلناها. السعر تاعها 300,000، 300,000 فقط، كيما راها تبان لك 300,000. عندنا ال autocollant ال 3D، السعر تاعو 50,000، فيه 70 على 80 وفيه les couleurs، السعر تاعو 50,000 فقط. وعندنا الموديل تاع 40,000، فيه les couleurs ثاني autocollant 3D في الشباب، السعر تاعو 40,000. Contre l'humidité، عندك l'humidité normal ديريه كاع ما يطيرش، فيه ثلاثة تاع les couleurs. السعر تاعو 50,000. عندنا ال coin هذا ثاني كمل عاودنا دخلناه، السعر تاعو 45,000. 40,000 نحسبو فيه deux couleurs، فيه deux couleurs. عندنا هادو كنولوكم ليهم l'essentiel. زدنا دخلنا ال glacière، كاينه 160 وكاينه 190,000، فيها 26 ايترو، 26 ايترو 190، هذه 160,000. حاجة شابه بزاف. فيها القرعة تاعها وكاع تاع ال glaçons. وراه هذا 55. زدنا دخل البيدو تاع الشاب ثاني كالعادة، السعر تاعو 40,000، فيه deux couleurs. تدريني عليك ياك. السعر تاعو 40,000 فقط، كيما راه يبان لك 40,000. زدنا دخلنا ال modèle ال trois pièces تاعها ثاني، السعر تاعها 40,000، فيها ثاني deux couleurs، حاجة شابه بالبزاف 40,000. البيدو ثاني كالعادة 40,000. وزدنا دخلنا الموديل ثاني هذا فيه trois les couleurs، فيه البيدو. دقيقة برك حبابنا ما نطولوش عليكم. فيه الطاسة، فيه brosse toilette، هذه brosse toilette، هذه طاسة ديريها في الحمام ولا كيما حبيتي. وفيها البيدو تاعها، c'est-à-dire pièce زوج ثلاثة trois pièces، وفيه trois les couleurs، كل وحدة بصوالحها. السعر تاعها 65,000 فقط. فيها البيدو الحجم كبير ما شاء الله، فيها ال brosse toilette وفيها الطاس، السعر تاعها 65,000 فقط. حاجة شابه ثاني بالبزاف. la série تاعك كاين كلش، بغيتي الشاف la série تاعها بربي ان شاء الله قاعد تدخل. فيها ال trois pièces ديري فيهم سكر القهوة الملح كيما حبيتي، trois pièces ثاني ب 40,000. فيها البيدو تستعمليه الكاطو الفرينة البطاطا اي حاجة، السميد كلشي. راك مغلي طوابل تاع البحر راهم يديروا غير 100,000. جيبي لي هذه تاع 100,000 وراهم عندنا صغيرة نبيعوها 100,000، كل وحده وال prix تاعها. هذه نحسبوها 100,000، هذه 130,000، هذه ثاني كالعادة 100,000. زيد فرش فاش راني مغلي انا، هذه كاع راه 100,000، هذه ثاني 100,000. فاش رانا مغليين احنا؟ فاش الكبيرة ولا راك تهضري على هذه كبيرة ما كاينش منها بغات تلقاها 100,000. شكون راح تفرح؟ هيا بارطاجي والله. غادي نقلع لي بالصوت. لا لا ما نروحوش، عاود نمشيو قارعة كانت ثاني. لا حدش طريقنا هنا. هذو اللي راهم عندنا 100,000، كاينه هذه، كاينه هذه، l'essentiel كلش راه disponible، اللي تحوس عليها كاين. زدنا دخلنا الموديل تاع البلاطو هذا الله يبارك، السعر تاعو 15,000، فيه les couleurs ثاني ما شاء الله، فيه noir فيه blanc فيه الروج فيه كاع les couleurs، 15,000 فقط. بلاطو في الشباب السعر تاعو 15,000. ال plat تاع ال four تاع 40 mille راه عاود دخل 40,000 فقط، حجم كبير، الحجم كبير يدخل في ال four 40,000 فقط. زدنا دخلنا الموديل تاع الرمكه هذه، السعر تاعها 24,000. ها فيها هذه مهرسه الله اكبر، فيها 24,000. انا ما قلتش 120، 24 فاهمك حاجة. هذه 110 نحسبوها 100,000، هذه ب110 نحسبوها 100,000. ما تغلطيش ما بين هذه وهذه، نوضح لك، هذه الصغيرة وهذه الكبيرة. الكبيرة 130,000 نحسبوها، وهذه روحي برك تستاهلي 100,000. 20,000 تاع الطاكسي. مرحبا بك. انا كي تجي عندي نطلع فيك بلا ما تهضري لي. هادو ثاني كالعادة راهم كاينين les chefs ال glacière كاع دخلناهم. ال moule كاين نتاع 40 وكاين نتاع 60,000. نتاع المكسرات ثاني كالعادة 30,000 كاع les modèles تاعها كاع 30,000. كملوا عاودنا دخلناهم 30,000 فقط، 30,000 فقط. 30,000. البلاطه وقلنا لكم كان زميل، هذه زاد كملت عاود دخلت 20,000. تاكلي وما تعاوديش، فيها ربع حبات ب20,000. حجم كبير تدخل في ال four، حجم كبير تدخل في ال four. هاي والله عندنا صوالح منها كالعادة. عندنا كرسي ثاني تاع البحر تاع اللوح 130,000. بسينة هذه ديرها في ال potager الله يبارك، السعر تاعها 10,000 فقط، فيها les couleurs. عندنا هذو ثاني 15,000، هذا الموديل كاين هذا 15,000، حاجة شابة بالبزاف، استعملها كيما حبيتي كاين الخير. هذا راه ب80,000 فقط، عاود دخل. هذو ثاني قلنا لكم 10,000 كاع les modèles، 10,000. جبت الطبسي اللي قلت لك، ما عرفتش انا الطبسي اللي راكي باغيت وي تاع 20,000 مازال كي نجيبو نوري لك. 10,000. عندنا الكرسي ثاني تاع البحر، هذا كرسي ومانتو طابوري، هكذا راه طابوري، تبغي تقلبيه كرسي ما كانش مشكل. هكذا يولي لك كرسي فيه الحجم كبير وفيه الحجم صغير. هكذا راه كرسي، طلعي غير هذه منا يا ما خوتي يا. هكذا يولي لك طابوري. هكذا طابوري. هذا 85,000 نحسبوه 80,000، وفيه الحجم كبير 95,000 90,000. كاين الخير. هذه ثاني راه دخلت بقوة، السعر تاعها 10,000 فقط، رانا بارطاجيناها. ديري فيها الطباسة، فيها deux couleurs، فيها deux couleurs، 10,000 فقط. عندنا السلة ثاني هذه زاد دخلت وا 70. نتاع الغاز باقي لك كي دايرة اختي اللي راك تهضري عليها، هذه 20,000. عندنا ال porte-manger الحجم صغير 10,000 ثاني في الشباب، تدخل micro-ondes. عندنا هذيك ديري فيها ستيلويات ماكياج كيما حبيتي. ردي واحدة يدير لك بورسال ده. هذه 40 حبه، 40 حبه، 40 حبه couleur واحدة ولا ما يهمش les couleurs، ما يهمكش les couleurs. ولا نشوف نحسب لك لا كاين 40 ولا ما كانش. شحال تحسب لي السومه؟ دوك.